هناك مجموعة متنوعة من السمات أو الأسباب التي تجعل الناس ينجذبون إلى سلالات مختلفة من الكلاب. في بعض الأحيان يكون الاختيار متعلق بالمظهر، لكن بعض من سلالات الكلاب السوداء تبرز دائما لأن اللون الأسود يدل على القوة والسلطة ويعتبر غالبا لونا مرموقا. ومن المحتمل أيضا أن يكون اللون الأسود أحد أكثر ألوان الكلاب شيوعا، وهناك أيضا عدد كبير من سلالات الكلاب ذات اللون الأسود، لكن في نفس الوقت أنيقة بطريقة خاصة. وفي سياق هذا الموضوع سنرى في فيديو اليوم 10 سلالات الكلاب السوداء. تيرير الروسي الأسود. تيرير الروسي الأسود هو من سلالة لن يتم العثور عليها في كل حديقة للكلاب في البلاد، لأن هذه السلالة حديثة وما زالت نادرة في الولايات المتحدة، وقد تم تربية هذه السلالة من الكلاب لكي تستخدم في الجيش والشرطة، لكن لا تدع هذا يقلقك، إنهم كلاب ودودون للغاية مع عائلاتهم. وعلى عكس معظم سلالات الكلاب الأخرى الموجودة في هذه القائمة، تحتاج هذه الكلاب إلى حلاقة منتظمة للشعر، لأن الشعر إذا استمر في النمو وترك بدون علاج يمكن أن يصبح غير مريح تماما. تيرير الاسكتلندي. هذه السلالة تتميز بألوان متعددة مثل اللون الرمادي أو الأشقر ومعطف مخطط متعدد الألوان. تيرير الاسكتلندي هي سلالة يتميز كلابها بشخصية كلب كبير وجسم كلب صغير والإثارة العالية والطاقة والاستقلالية. يصل طول الكلاب 10 بوصة، وهو طول المثالي للأطفال الصغار، وهذا الصنف هو الأنسب تماما للأسر أو لأولئك الذين لديهم أطفال. كين كورسو. تأتي سلالة كين كورسو بألوان أخرى بصرف النظر عن اللون الأسود، حيث يمكن لهذه الكلاب السوداء أن تثير الخوف في القلوب. والناس الذين ليسوا على دراية بهذه السلالة، فدعني أخبركم أنه تم تدريب كين كورسو لاصطياد الخنازير البرية وحراسة الممتلكات، وعندما يتم تدريب كين كورسو تدريبا جيدا يصبحون كلابا اجتماعيين بشكل صحيح، وفي نفس الوقت يمكنهم أن يصبحوا عدوانيين لدرجة الخطر عندما تتم معاملتهم بشكل خاطئ، ولذلك فإن هذه السلالة لا ينصح بها المبتدئين عديم الخبرة. الراعي البلجيكي. يعرف كلب الراعي البلجيكي باسم رونين دايل في أوروبا، وهذه السلالة لها مجموعة متنوعة من الألوان. سلالة الراعي البلجيكي أنيقة ورشيقة، لها معطفا أسودا طويلا ومظهر رائعا من شأنه أن يجعل الجميع يندهشون. ومن السمات الأخرى الرائعة نجد أنها سلالة رياضية، وكذلك تحافظ على القدرة على العمل. لقد كان يعرف في الأصل أن كلب الراعي البلجيكي يجمع بين براعة كلب عامل ولطيف مع رفيق عائلي، ومثل سلالات الراعي الأخرى تتطلب هذه السلالة أيضا قدرا كبيرا من التمارين كل يوم. نيوفاوندلاند. يمكن أن تكون كلاب نيوفاوندلاند أيضا بألوان مختلفة، لكن اللون الأسود هو إلى حد بعيد لون المعطف الأكثر شيوعا لهذه السلالة العائلية الودودة. نيوفاوندلاند هم من أكثر سلالات الكلاب الصديقة التي يمكنك اعتمادها، لكنهم كلاب يفرزون اللعاب بشكل مفرط، كما أنهم بحاجة إلى تنظيف المعطف بالفرشاة باستمرار. تم تربية سلالة نيوفاوندلاند في الأصل لمرافقة الصيادين، كما أنهم يحبون السباحة في الماء، لأن المعطف الأسود الكثيف يمكن أن يسبب لهم ارتفاع درجة حرارة الجسم في الصيف. فلات كوتيد روتريفر. تم تسمية هذه السلالة من الكلاب باسم بيتر بان بسبب سلوكهم الشقي، فهم كلاب مرحة طوال الوقت. ونسبة إلى الاسم، لدى هذه السلالة من الكلاب معطفا مسطحا يكون أسودا بالكامل، لكن في بعض الأحيان يكون للكلاب بعض الشعر على الأذن وأحيانا على الذيل. إذا كنت تبحث عن كلب أسود كبير ولكنك تحب الكلاب التي تبدو مثل الجراي الصغيرة، فهذه السلالة من الكلاب هي المناسبة لك. الكاوند النرويجي الأسود. لا تقل هذه السلالة شأنا عن سلالة الكلاب المتنوعة والمدهشة الأخرى. لقد تم تربية هذه السلالة في النرويج للمساعدة، وعلى الرغم من صغر حجم هذه الكلاب إلا أنهم يساعدون في صيد الدببة، ويمكنهم حراسة الممتلكات بشكل جيد بسبب ارتفاع معدل ذكائهم. وحتى عندما يتعلق الأمر بالراعي، تتميز كلاب هذه السلالات بخفة الحركة لأنهم رياضيون كثيرا.
شناوتزر العملاق. ربما تكون شناوتزر العملاق سلالة الكلاب السوداء الكبيرة التي يمكن أن تجذب انتباه محبي الكلاب. إنهم كلاب نشيطون وأذكياء يصبحون سعداء عندما يكون لديهم وظيفة للقيام بها، خاصة إذا كانت تلك مهمة تنطوي على حماية مالكهم المفضل. يحتاج معطفهم إلى التنظيف بالفرشاة بانتظام في المنزل وقصه بانتظام، وإلا يمكن أن يتحول المعطف الأسود الجميل إلى معطف غير مريح ومؤلم. شيبيرك. هذه عبارة عن سلالة صغيرة مستوطنة في بلجيكا، وكانت في أوائل القرن السادس عشر سلالة تركب السفن للقيام ببعض الوظائف مثل اصطياد الفئران وحراسة المستلزمات، ولهذا السبب أطلقوا على هذه السلالة القبطان الصغير. المعطف الأسود يبدو كثيفا على الأكتاف والرقبة والساقين، مما يعطي لهذه السلالة صورة ظلية تبرز جسما كبيرا سميكا، ويكمل وجه الثعلب نظرة فريدة من نوعها. الراعي الألماني الأسود. من المحتمل أن تكون على دراية باللون الأسود العادي لسلالة الراعي الألماني، لكن هل تعلم أنها تأتي أيضا في جميع الأصناف سوداء؟ إذا واجهت وجها لوجه كلب الراعي الألماني الأسود قد تكون غريزتك الأولية هي الهرب، لأنه يشبه الذئب الأسود إلى حد كبير، وهذا اللون هو في الواقع نتيجة جينات المتنحية التي تؤثر على لون المعطف، وبفضل هذه الجينات من الممكن أن تلد كلبة الراعي الألماني ذات اللون الطبيعي جروا واحدا وأكثر بمعطف أسود. كانت هذه الأنواع من أكثر سلالات الكلاب سوادا. أخبرنا في تعليقات عن سلالات الكلاب التي رأيت أنها تتميز بلونها الأسود أكثر من غيرها.